الآن دعنا نصل إلى آخر الأخبار هنا من الزعيم الموج الأزرق هلالة نادينا الحبيب. بالطبع أتحدث عن الهلال، ولكن قبل أي شيء آخر مثل هذا الفيديو فهو يساعد في نمو مجتمعنا، وستكون دائما على اطلاع جيد بآخر الأخبار هنا من موجة زرقاء. إصابة جديدة نيمار من جماهير نادي الهلال السعودي منذ الإعلان عن التعاقد مع اللاعب في السوق الصيفي الجار. وانضم نيمار إلى تشكيلة الهلال وهو يعاني من الإصابة وسط شكوك حول إقامة كلاسيكو الاتحاد مساء الجمعة المقبل ضمن الجولة الخامسة من الدوري السعودي للمحترفين روشان من 2023 إلى 2024. وفي هذا السياق أعلنت صحيفة لوبو البرازيلية عن جاهزية اللاعب يشارك أمام رئيس الجامعة الاتحادية بعد تعافيه التام من الإصابة التي تعرض لها. وكشفت الصحيفة أن اللاعب وضع نفسه تحت تصرف الجهاز الفني للفريق الأول لكرة القدم بنادي الهلال ليشارك في المباراة تباعا ضمن منافسات الجولة الرابعة من مسابقة البطولة. وأضاف: علامة اقتباس، كان نيمار جاهزا للمشاركة في مواجهة الاتفاق في المباراة التي انتهت بفوز الهلال من 2-0 مساء الاثنين، لكن الجهاز الفني بقيادة البرتغالي جورج جيسوس كان جاهزا للمشاركة. علامة اقتباس: فضل عدم المشاركة، المغامرة معه. وأوضحت الصحيفة أن الجهاز الفني لنادي الهلال فضل إعداد الساحر البرازيلي بشكل أفضل لخوض الديربي الكبير أمام الاتحاد مساء الجمعة المقبل. ما هو رأيك؟ هل يجب على خورخي جيسوس الاستغناء عن نيمار أم ظهوره لأول مرة في الكلاسيكو؟ اترك رأيك في التعليقات، ولا تنسى الاشتراك هنا في القناة. عناق كبير، ونراكم في الفيديو القادم. إلى الأمام الهلال.